السلام عليكم المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا مع هذا الجو، مع هذا الشيء؟ وانا غادية عند واحد الناس وكي قال خليكم معانا وتنوصلوا ونقولوا لكم عند من غاديين. وتبارك الله عليكم اوليداتي يا بنياتي، وهذا الشيء اللي كاين تبارك الله عليكم، خليكم معانا. وهانتوما كي كتشوفوا وليداتي، راني وصلت على خير وبخير، ودابا راني في مكناس، واستقبلتني مسكينه بالحليب والتمر، والله يجازيها بخير ويخلي لها صحيحتها ووليداتها، وفرحت بيا، الله يجازيها بخير. وخليكم معنا وليداتي يا بنياتي، الله يخلف عليها ويكثر عليها الخير، ويخلي لها صحيحتها وبنياتها. وهذا الشيء اللي كاين، فرحت بيا مسكينه، وها هي دابا مسكينه كتوجد الماكلة وداك الشيء. ايوا هانتوما كي كتشوفوا معنا، راني مع لاله حياة بنيتي، حتى هي بحال بنيتي ولا مرحبا بك. الله يخليك. وهي مسكينه نعاونها شوية في الكوزينة، قالت لك لا لا غير سيري تجلسي، قلت لها لا سيري تجلسي، انا ما كيعجبنيش نبقى جالسة، كيعجبني نغسل المعينات ونعاونها. علاش قديش؟ تبارك الله على المتتبعين ديال خويا رضوان وعائلته، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ تحياتي لكم كاملين واحد بواحد، كل واحد باسمه. ايوا هانتوما كما كتشوفوا ام كنزه جات عندي هذا النهار، يجيها الخير ويجيها في الفرح ان شاء الله يا ربي. امين. حبيبتي ام كنزه، والله نجيكم في الفرح ان شاء الله. الله يرحم الوالدين، الله يجيكم الخير في الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي نجيو في الفرح ديال وليداتك وشي حجه انت وداك الراجل. انت لا خصك تحجي يا ام كنزه دابا، ويعطيك الضيق باش تكوني مع وليداتك ومع امين امين. نجمعوا لك بلاصة وحده ياك. يعني قربتي تخشيتي فينا حنا كاع، رجع شوية اللور لهاش غتشد فينا. شوف تبارك الله عليك، لا كلشي زوين والله الا كلشي زوين. الله يزين ايامك ام كنزه، الله يعطيك شي حجه ان شاء الله ويجيك في الفرح ام كنزه. مولانا الا راكي عزيزه عزيزه وغاليه. امين. وتحياتي لاختي الزهرة من لهنا، هي وليداتها بقات بلاصتك. قلت الزهرة مسكينه غادي تجي ساعة خليتوها. الله يخليك مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. هاد الخطرة يا الزهرة خليهم واجي بوحدك، انا نعرض لك الله كاع. خلي رضوان ما يجيش. شوف كي ساقل كي ساقل. يا الحبيبة بحال الحنش. انا ما عنديش نديرها. سهلة امي كنزه، سهلة كيقولوا هادو. والله الا وكبرت مع كي قالوا لها مع انا جبت لك الهاشوار دابا، نديرو البصله ونجبد الحامض المصير ياك امي كنزه. اييه. واش غندير اخر؟ نقطع البصله نديرها هنا، والثومه حتى هي نطحنها، نزيد شوية الثومه. واخا امي كنزه يلا زيد زيد دريه الدغميره الفاسيه زيد. اوا ديري دغميرتك. انايا انا راني غاعروس. لا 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 الله يخليك. تبارك الله على المشاهدين ديالنا، هانتوما كي كتشوفوا حنا عند بنتي حياة. ايوا رحنا في الكوزينة، رحنا كنشغلو كنصبو العشاء ولا الغدا حياة؟ العشاء يا امي كنزه، ولا باقي شي غدا؟ ايوا ما نعرف. ها هما دابا ديالنا. ايوا دابا نصبنا وسيري نقولوا دابا رحنا نصبنا الدجاج ديالنا. ايوا هانتوما المتابعين ديال خويا رضوان وعائلته، نصبنا الدجاج ديالنا ها هو، غنشعلو عليه دابا ان شاء الله يا ربي. نصبو عشانا. البصله راها طحناها هي في الهاشوار، هي والثومه هانتوما، والاخرى غادي نقطعوها ان شاء الله. وتابعوا معايا معنا la vidéo حتى النهاية ان شاء الله يا ربي. باقي ما يتشاف la vidéo. امي كنزه راه دوت نجيب لك الخرشفه. امي كنزه تا هو حداك. ما عييتيش؟ لا ما عييتش، نصاوبولك. ما ولا ما واصلينش عليه. صافي صافي غير كاين. لا لا غادي نصاوبولك. نصاوبو ولا حتى نرتاحو صافي، غنبقاو عليه. ما نديرش الزيت دابا. مسكينه شافت الربيع هزاتو تنقية. امي كنزه حتى هي قلبها حار تقرب. انا هادشي قلبي قلبي يا رضوان. خدمتي انايا. نصاوب الربيع ونصاوب الخضرة. مزيان بعدا كتديري شي حاجة كتهنيهم. البارح جبتو لها قلت هاري نصاوبوه. حنا ولينا تمايا بحال اللي في المدينة. ايوا شنو؟ الا ما شريتيش هاد الربيع ما ديريش. شكون يعطيه لك امي كنزه؟ 60 ريال القبطه البارح، غير قبيطه قد هادي 60. جبت 4. فهمتي غنحط لك شوية. قلت لك جبت 4 القباطي، جوج معدنوس وجبت اللي جبتيه تبارك الله نصو. قلت لها صاوبي في الهشوه وديري لحية في البريد. ايوا باش ما نبقاوش عندنا. راه مزيان ملي كديريه في الهشوار. كيبقى امي كنزه زوين. يبقى على مزياناتو. هاد الليمون بعدا هنا باش نشعل على العشاء. قلت تموت على القناريه. يا رب انا القناريه كون عرفتو قلت لك عيشي مرميطه بالقناريه بالنهار. كون على حقها وطريقها. رضوان هادو الكبادي بغيتي نصفيهم. هادو راه الكبادي والقناصر خصنا نديرهم في الحامض من السيارة يطيبو تاعهم. كانوا في الفريكو. ايوا يا المتابعين اليوم غادي ندوخ رضوان. على بركة الله. امي كنزه على بركة الله. الخضيرات هنا ما عرفتش يكفاو ولا ما يكفاوش. ايوا الله يحضر البركة. امين امي كنزه. الله يحضر البركة. كاين هادشي راه الخضرة تبارك الله الخيرات. ال courgette امي كنزه حنا نرجعو للعشيه بغيتو. شوفي هاد الخيزو ديال هاد الوقت كي جديدة يا داير. امي كنزه عرفتي تكون شتي في الخضرة في المرقه كيجي دايب. نجمعوه دابا جبناها الشلاضه تا هو نقضيو به. ما لقيتش جديد بالراس زيت غير هذوك من هذا. لا خيزو كان جديد. زوين. ايوا صافي تنخرج نجيب القرعة نجيب هذا نجيب مزاود. جبت مزاود. هاغي دابا غنفيقوا اللي ناعسين. الرمان. ايوا ضروري. راكي تقضيتي يا خالتي. كل نهار امي كنزه. كل نهار. كل نهار كل حاجة تخصك تمشي تجيبيها. ما يمكنش غادي تبقاي بلا. ايوا اللي كلاها بنادم هي ديالو. والله ما غيبقاش بنادم. ايوا هادشي امي كنزه راه ما يضرب لك حتى 4 ايام صحيحه. لا كنشوف الحال برد ولات الماكلة. القناريه هي هذه. شوف تبارك الله كي دايرة. ها جابتها حياة. تنقيها وشوف واش زوينة ولا لا. الا فنه. وانت تشوفي امي هذه بلديه هذه. هي راه تتشبه البلدية. ولا بالقمه بالبلديه. بلديه هذه. راه قالها لي قال لي ديها لي راها فيها سميتو البلدية. قلت لها مرحبا. تكون حمراء هكا بلديه. وهي غتجي في المرقه زينة. تجي فنه. غدا نقهمو رضوان بالخرشه. ولكن لا غدا الجمعة عنده الزهر. غدا غيضرب الطعام بالحمص ان شاء الله. كتاكل الكفاية رضوان. الحمص كفاية. ايوا هانت هضر مالك شاداك القوع. زنزنت مزنزن رضوان ما عرفت مالو. انتما المتابعين هذا رضوان حتى هو داير لكم مزنزن. كي جات في النخه مزيانه. جبت شي شفتيه. جيبي لي شي بوينو. غنجيب لها شي بوينو رضوان نحطو لها. يا ربي شي نولي نتفتف لكم هنا بحال هما يدوم. بحال حدوم خلات جالسة ليا خديجة فرنسا البارح. قالت لي حياة وليتي بحال ياك ما نحطها حداها ليه. انا نحطو في جنبك هنا يدفيك. انا بغيت نغزل نلقى حدايا. امي كنزه بحرا اللي يدفيك. ربي الكبير. ايوا انتما كي كتشوفوا. ايوا ما تنشطح حتى لا. فتية هاد القناريه حياة زوينة. والله الا زوينة. زوينة؟ فتية. ايوا نتمنى فتية. تجيك. ايوا حياة زوينة ما غتجيبش القناريه زوينة. والله والو. حياة فنه تبارك الله. مزيان عوينات مزيانه كنزه. تبارك الله عليها. فين غتلقاو بحال هاد المراة الكبيرة الحركة ديال الدار. عاونك ربي يخليك. عاونك ربي مع وليداتك. ويغلبك على من عاداك. الله ما زايدة عليك النار واخا ما درت والو. اي وشنو؟ لا السخرية الا خرجتي. الا خرجتي الزنقة على الهضرة والله الا فينا على الكرشه. خرجتي الزنقة تعياي. كنزه. شتي؟ درت ليها. هذيك غسليها، راني خليتها مرخوفه. بحال جايبها تبيعها. لا ما درت ليها نعرفش. العقدة د البقوله. لا ما نعطلك شي ربيعة حلي عينك شوفيها. تغسل هكا امك كنزه، هادي دابا تغسل هكا. غسليها كنت راني خليتها مرخوفه باش يدخل لها الماء. قلت على امك كنزه. باش كي جيت تقطعي تلقايها. السوال فيها رضوان. تلقايها كوكت انا كندير لهم الدار. هكا امك كنزه، خليها هنا بلاتي نعاونك في الخرشف. وغا جلسي ترتاحي. انا نلبس نرتاح، راه خصني انا. ايوا صور.